اخوان السلام عليكم. في هذا الفيديو بغيت نوضح واحد النقطة وضحتها شحال من مرة، ولكن باقي نفس المشكل كيتكرر، وهذا المشكل هو اللي كيعصبني انا وكيخليني ما نديرش الفيديوهات بزاف. علاش؟ حيت ملي كنجي كندخل الكومونتيرات ولا الميساجات ديالكم باش نلقى شي مشكل، شي تساؤل، شي تعنكيشه نديرو على فيديو يستافد كلشي، اش كنلقى خويا كيفاش نكوي دريه. شو السؤال كيدير بعد؟ شو السؤال كيدير؟ تحشم تتسولوا العباد الله هاد السؤال. دابا السؤال عندك اللي كيسولوا الدراري، غندوي مع الدراري اللي كيسولوا هاد السؤال. دابا هاد السؤال عندك واش كيحتاج نديرو عليه فيديو نعطيك نصائح؟ الزبل موجود اصاحبي، الا كان عينك في هذاك الشيء راه غتمشي تقضي الغرض، راه عارف فين غتمشي. علاش حنا غنديرو فيديو وغتقدمنا معاك حنا في هاد الايتم؟ هذاك الشيء راه باين، حنا راه دايرين هاد la chaîne، مشينا فاتح la chaîne باش نجي نوريك انا كيفاش تفسد، راه ما يمكنش اصاحبي، راه عيب. راه شي لقطات اللي ما باينينش ولكن كيأديو لهاد الشيء، راه ما كنبغيوش نبارطاجي مع بنادم. علاش؟ حيت داكشي فيه الاثم. واش انا غادي نوريك كيفاش تفسد في المجتمع اصاحبي؟ خدم معايا عقل، متبقاوش تسولوا هاد الاسئلة. حنا هاد ال concept دايرينو باش ما يبقاوش هادوك كثرة الحواله اللي كنشوفهم دابا كيديروا شي السونات وشي تصرفات كتجيب التقيه، ما بغيناهمش يبقاو. كنوريوهم، كنوعيوهم، كنحلوا لهم عينيهم على الجنس الاخر، يفهموا كيفاش داير هو ال domaine، يعرفوا ال plan باش منفوخ، باش يفهم بنادم ويعرف القيمة ديالو والقيمة ديال الدريه، وكل واحد يشد قدره وعزو عدو. هادشي اللي باغي نوصلوه لبنادم، ماشي باغي نوريك انا كيفاش دي دريه للبرتوش ولا كيفاش تقولبها ولا كيفاش تضحك عليها. هادشي راه ما كيدخلش للعقل اصاحبي. الدراري سولونا اسئلة اللي موضوع اجتماعي، فهمتي؟ الا درنا عليه فيديو ولا دوينا فيه وتصنت ليه بنادم غيستافد، غيزيد شوية المنفعة على ال domaine ديال العلاقات اللي تدمر وتبهدل، والرابح فيه هو العيالات. دابا راه الكرامة والقيمة ديال الراجل غادا في الهبوط لتحت. اللي سولتي دابا مبقاوش الرجالة. علاش؟ حيت كيطيحوا في دوك العنيبات وكيطبقوا عليهم داكشي ديالهم وكيصدق ليهم وكيبداو يضحكوا عليهم. هادو هما اللي كيبيعوا القرض وكيضحكوا على من شراه، هما الدريات. حنا بغينا نوريوك ما تشريش القرض، كيفاش ما تشريش القرض، كيفاش ما يبيعوكش العجل. هادشي اللي بغينا نوصلو ليه. اما الا كنتي باغي تكربل راه عطا الله هذاك الشيء، راه الفساد راه انتشر في البر وفي البحر. انت باقي عارك في هاد القضية، ما يمكنش.